سأحلم سأحلم لا لأصلح مركبات الريح أو عطباً أصاب الروح فالأسطورة اتخذت مكانتها المكيدة في السياق الواقعي وليس في وسع القصيدة أن تغير ماضياً يمضي ولا يمضي ولا أن توقف الزرزال لكني سأحلم ربما اتسعت بلاد لي كما أنا واحداً من أهل هذا البعض كف عن السؤال الصعب من أنا هاهنا؟ أأنا ابن أمي لا تساولني الشقوق ولا يحاصرني الرعاة أو البلوك وحاضري كغدي معي ومعي مفكرة الصغيرة كلما حك السحابة طائر دواني فك الحلب أجنحتي أنا أيضاً أطير فكل حي طائر وأنا أنا لا شيء آخر واحد من أهل هذا السهم في عيد الشعير أزور أطلال البهية مثل وشم في الهوية لا تبددها الرياح ولا تؤبدها وفي عيد الكروم أعب كأساً من نبيذ الباعة المتجولين صفيفة الروحي وجسمي مذفل بالذكريات وبالمكان وفي الربيع أكون خاطرة لسائحة ستكتب في بطاقات البريد على يسار المسرح المهجور توسنة وشخص غامض وعلى اليمين مدينة عصرية وأنا أنا لا شيء آخر لست من أتباع روما الساهرين على دروب الملح لكني أسجد نسبة مئوية من ملح خبزي مرغم وأقول للتاريخ زين شاحناتك بالعبيد وبالملوك الصاغرين ومر لا أحد يقول الآن لا وأنا أنا لا شيء آخر واحد من أهل هذا الليل أحلم بالصعود على حصاني فوق فوق لأتبع الينبوع على الخلف التلم فاصمد يا حصاني لم نعد في الريح مختلفين أنت فتوتي وأنا خيالك فانتصد أليفا وسك البر حك بحافر الشهوات أوعية الصدى وصعد تجدد وانتصد أليفا توتر يا حصاني وانتصد أليفا ولا تسقط عن السفح الأخير كراية مهجورة في الأبجدية لم نعد في الريح مختلفين أنت تعلتي وأنا مجازك خارج الركب المروض كالمصاري فاندفع واحفر زماني في مكاني فالمكان هو الطريق ولا طريق على الطريق سواك تنتعل الرياح أضئ جوما في السرابي أضئ غيوما في الغيابي وكن أخي ودليل برقي يا حصاني لا تموت قبلي ولا بعدي على السفح الأخير ولا معي حدث إلى سيارة الأسعاف والموت لعلي لم أزل حياً سأحلم لا لأصلح أي معنى خارجي بل كي أرمم داخل المهيور من أثر الجفاف العاطفي حفظت قلبي كله عن ظهر قلب لم يعد متطفلاً ومدللاً تكفيه حبة السري لكي يلين ويستكين كأنه جار الغريب ولست طوع هوائه ونسائه فالقلب يصدأ كالحديد فلا يئن ولا يحن ولا يجن بأول المطر الإباحي الحليم ولا يرن كعش بآب من الجفاف كأن قلبي زاهد أو زائد عني كحرف الكاف في التشبيل حين يجبت ماء القلب تزداد الجماليات تجريداً وتتذكر العواطف بالمعاطف والبكارة بالمهارة كلما يممت وجهي شطر أول الأغنيات رأيت آثار القطاف على الكلام ولم أكن ولداً سعيداً كي أقول الأمس أجمل دائماً لكن للذكرى يدين خفيفتين تهيجان الأرض بالحمة وللذكرى روائح ظهرة ليلية تبخي وتوقظ في دم المنفي حاجته إلى الإنشاء كوني مرتقى شجني أجد زمناً ولست بحاجة إلا لخفقة نورس لأتابع السفن القديمة كم من الوقت انقضى منذ اختشفنا التوأمين الوقت والموت المرادف للحياة ولم نزل نحياة كأن الموت يخطئنا فنحن القادرين على التذكر قادرون على التحرر سائرون على خطاك الكائن أبراء من زمن إلى زمن هباء كامل التكوين يكسرني الغياب كجرة الماء الصغيرة نام أنكيد ولم ينهض جناحي نام ملتفاً بحفنة ريشه الصيني آلهتي جمال الريح جماد الريح في أرض الخيار ذراعي اليمنى عصاً كشبية والقلب مهجور كبئر جث فيها الماء فاتسع الصدى الوحشي أنكيد خيالي لم يعد يكفي لأكمل رحلتي لابد لي من قوة ليكون حلمي واقعي هاتي أسلحتي ألمعها بملح الدمع هاتي الدمع أنكيد ليبكي الميت فينا الحي ما أنا من ينام الآن أنكيد أنا أمان آلهتي كقبض الريح فانهضي بكامل طيشك البشري واحلم بالمساواة القليلة بين آلهة السماء وبيننا نحن الذين نعمر الأرض الجميلة بين زجلة والفراث ونحفظ الأسماء كيف مللتني يا صاحبي وخذلتني ما نفع حكمتنا بدون كطوة ما نفع حكمتنا على باب المتاه خذلتني يا صاحبي فقتلتني وعلي وحدي أن أرى وحدي مصائرنا ووحدي أحمل الدنيا على كتفي فورا هائجا وحدي أفتش شارد الخطوات عن أبديتي لا بد لي من حل هذا اللغة أنكيد سأحمل عنك عمرك ما استطعت وما استطاعت قوتي وإرادتي أن تحملات فمن أنا وحدي هباء كامل التكوين من حولي ولكني سأسند ظلك العاري على شجر نفيه فأين ظلك؟ أين ظلك بعد من كسرت جذوعك؟ قمة الإنسان هاوية ظلمتك حين قاومت فيك الوحد ظلمتك حينما قاومت فيك الوحد بامرأة تقتك حليبها فأنست واستسلمت للبشري أنكيد ترفق بي وعود من حيث مت لعلنا نجد الجواب فمن أنا وحدي حياة المرء ناقصة حياة الفرد ناقصة وينقصني السؤال فمن سأسأل عن عبور الله؟ فانهض يا شقيق الملح واحملني وأنت تنام هل تدري بأنك نائم؟ فانهض كفى نوما تحرك قبل أن يتكافر الحكماء حولي كالثعالب كل شيء باطل فاغنم حياتك مثلما هي برهة حبلا بسائلها دم العشب المقطر عش ليومك لا لحلمك كل شيء زائلا فاحذر غدا وعش الحياتك الآن في امرأة تحبك عشي جسمك لا لوهمك وانتظر ولدا سيحلل عنك روحك فالخلود هو التناسل في الوجود وكل شيء باطل أو زائلا أو زائل أو باطلا كما صار المسيح على البحيرة فرت في رؤياي لكني نزلت عن الصليب لأنني أخشى العلوم ولا أبشر بالقيامة لم أغير غير إيقاعي لأسمع صوت قلبي واضحاً للملحميين النصور ولي أنا طوق الحمامة نجمة مهجورة فوق الخطوح وشارع متعرج يخدي إلى ميناء عكا ليس أكثر أو أقل أريد أن ألقي تحيات الصباح علي حيث تركتني ولداً سعيداً لم أكن ولداً سعيد الحظ يومئذ ولكن المسافة مثل حدادين ممتازين تصنع من حديد تافه قمر أتعرفني سألت الظل فوق الصور فانتبهت فتاة تركدي ناراً وقالت هل تكلمني؟ فقلت أكلم الشبح القريم فتمتمت مجنول نيلة آخر يتفقد الأطوار وانصرفت إلى حنودها في آخر السوق القديم هاهنا كنا وكانت نحلتان تحملان البحر بعض رسائل الشعراء تم نكبر كثيراً فالمنظر البحري والصور المدافع عن خسارتنا ورائحة البخور تقول ما زلنا هنا حتى لو انفصل الزمان عن المكان لعلنا لم نفترف أبداً أتعرفني؟ بكى الولد الذي ضيعت عنه لم نفترف لكننا لن نلتقي أبداً وأغلق موجتين صغيرتين على ذراعي وحلق عالياً فسألت من منا المهادي؟ قلت لستجاني عند الشاطئ الغربين هل أنت ابن تجاني القديم؟ نعم فأين أبوك؟ قال أبي توفي من سنين أصيب بالإحباط من سأم الحراسة ثم أورثني مهمته ومهنته وأوصاني بأن أحمل مدينة من نشيدك قلت منذ متى تراقبني وتسجل في نفسك؟ قال منذ كتبت أولى أغنياتي قلت لم تكو قد ولت فقال لي زمن ولأزلية وأريد أن أحيا على إيقاع أمريكا وحائفة أورشالين فقلت كل من أنت لكني ذهبت ومن تراه الآن ليس أنا أنا شبع فقال كفى ألست سبصد الحجري؟ لم تذهب ولم ترجع إذن؟ ما زلت داخل هذه زنزانة الصفراء فاتركني وشأنا قلت هل ما زلت موجودا هنا هأنا طليق أو سجين دون أن أدري وهذا البحر فالفصور بحري؟ قال لي أنت السجين سجين نفسك والحنين ومن تراه الآن ليس أنا أنا شبع فقلت محدثا نفسا أنا حي وقلت إذا التقى شبعاني في الصحراء هل يتقاسمان الرمج؟ أم يتنافسان على احتكار الليل؟ كانت ساعة الميناء تعمل وحدها لم يكترث أحد بليل الوقت صيادوا كمار البحر يرمون الشباك ويجدلون المونو والعشاق في الجسد وكان الحالمون يربطون القبرات النائمات ويحلمون وقلت إن ميت تبهت لدي ما يكفي من الماضي وينقصني غد سأسير في الضرب القديم على خفاي على هواء البحر لم رأت تراني تحت شرفتها ولم أملك من الذكرى سوى ما ينفع الصفر الطويل وكان في الأيام ما يكفي من الغد كنت أصغر من فراشاتي ومن غمازتين كذ النعام وخبئيني في الرواية والمتاء العطفين وخبئيني تحت إحدى النفلتين وعلمين الشعر قد أتعلم التجوال في أنحائهم قد أبيف إلى الحكاية وصف عكس أقدم المدن الجميلة أجمل المدن القديمة قلبة حجرية يتحرك الأحياء والأموات في صلصالها كخلية النحل الزجين ويضربون عن الظهور ويسألون البحر عن باب الطوارئ كلما تسد الفطار وعلمين الشعر قد تحتاج بنت ما إلى أغنية لبعيدها خذني ولو قصرا إليك وضع منامي في يديك ويذهبان إلى الصباح متعانقيني كأنني زوجت غبيا شاردا بغزالة وفتحت أبواب الكليسة إلى الحمار وعلمين الشعر من غزلت خميط الصوت وانتظرت أمام الباب أولى بالحديث عن المدى وبخيبة الأمل المحارب لم يعد أو لن يعود فلست أنت من انتظرت ومثلما صار المسيح على البحيرة صرت في رؤياي لكني نزلت عن الصليب لأنني أحسى العلو ولا أبشر في القيامة لم أغير غير إطاعي لأسمع صوت قلبي واضحا للمرحميين النسور ولي أنا فوق الحمامة نجبة مهجورة فوق السطوح وشارع يبطي إلى البنا هذا البحر لي هذا الهواء الرطب لي هذا الرصيف وما عليه من خطاي وسائل المنوي لي ومحطة الباص القديمة لي ولي شبحي وصاحبه وآنية النحاسي وآية الكرسي والمفتاح لي والباب والحراس والأجراس لي لي حزوة الفرس التي طارت عن الأسوار لي ما كان لي وقصصة الورق التي تزعت من الإنجيل لي والملح من أثر الدموع على جدار البيت لي متران من هذا التراب سيكفيان الآن لي متر وخمسة سبين سنتيمترا والباقي لزهر فوضوي لون يشربني على مهل ولي ما كان لي أمسي وما سيكون لي غدي البعيد وعودة الروح الشريط كأن شيئا لم يكن جرح طفيف في ذراع الحاضر العبثي وتاريخ يسخر من ضحاياه ومن أبطاله يلقي عليهم نظرة ويمر هذا البحر لي هذا الهواء الرطب لي واسمي وإن أخطأت لفظمي على التابوت لي أما أنا وقد امتلأت بكل أسباب الرحيل فلست لي أنا لست لي أنا لست لي ترجمة نانسي قنقر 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 ترجمة نانسي قنقر